بنحبه اكيد ومن سياسته. او انا بحب كل الناس ان شاء الله كل الناس بتحبك انت فارس. في معنا اتصال الهيئة. الو نعم، اهلا اهلا استاذ معالي وليد بيك، الزعيم وليد بيك جنبلاط معنا، رح احطك على speaker. وليد بيك تفضل. مساء الخير ميشيل. مساء النور. مساء الخير ايضا الى العزيز الشاعر الكبير الاستاذ نزار. اهلين، مساء الخير وليد بيك. بالحقيقة عرفت انه الاستاذ نزار عمل اغنية اسمها صار بدنا حرق، مش حرق بلا حرق، صار بدنا حريق. شيء صحيح او مش صحيح؟ بدنا حريق، بدنا حريق، بدنا حريق، يعني لا فرق بين حرق وحريق، بس هي الاغنية مضبوط معك. كله رايح على جهنم، كله رايح على جهنم وليد بيك. بفتكر طالع على جهنم لعنا. في ناس يا عزيزي، في ناس رح تروح على جهنم بصاروخ، قد ما مستعجلة، قد ما افعالها شنيعه. اذا بدك تحرق كل هالاعداد انت مضطر لنفط خام، ومين بيقدر يعطيك اسعار مناسبة غيري؟ روح على الفورجي ونقي الكمية اللي بدك اياها وادفعها مهلك، مش على مهلك؟ بلا طبعا.